السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا سلو صحي سهل بال Thermomix، وممكن يدار حتى بلا Thermomix. هذا هو، نتمنى ان شاء الله يعجبكم، وإلى عجبكم ما تنساوش تدعمونا ب like. غادي نبداو ان شاء الله على بركة الله سلو ديالنا اللي صحي. غادي نخدم و en même temps نعطيكم المقادير. Le bol، ناخذ le bol ديالنا، غنديرو فيه المسكه الحرة واحد 6 ولا 7 ديال الحبات هما الاولى. غادي نزيدو عليهم معلقه كبيرة ديال النافع وديال حبه حلاوة، معلقه كبيرة نافع، معلقه كبيرة حبه حلاوة. هنا خصنا نحمرو شوية، نسخنو داك النافع وحبه حلاوة. الا بغينا حتى القرفه، انا القرفه عندي طحنتها قبل، الا كانت عندنا القرفه عواد ممكن نزيدوها معاهم. وغادي نسخنو واحد شي شوية، غير جهد ما غادي يسخن واحد 5 دقائق. خلينا نحمروهم، نديرو هذا la chaleur، المهم 5 دقائق، la chaleur 120 درجه، vitesse 2، vitesse 2 هكا حتى يسخن، تكمل هاد 5 دقائق. وممكن ثاني نحمرو حتى القمح فيه، نحمرو الطحين فيه، المهم كاين des astuces فيه اللي تقدروا تستعملوا فيها ال Thermomix. انا حمرت فيه الشوفان قبل، كنت محمرة كمية كبيرة وحمرت فيه لا سمحوا لي القمح، لا القمح حمرته في الفران لان خاصته ياخذ وقته في التحمار وهذا. وجلجلان عندي حتى هو مصهد، غنرجع لكم. هما le bol بحال غير سخنهم شوية. دابا غادي نزيدو عليهم السكر، نزيدو الخرطال بعدا. ما عبرتش الخرطال ولكن انا نقول لكم راه معبور. عندنا واحد 60 غرام ديال الخرطال، وغادي نديرو 150 غرام ديال السكر. نقدروا نديرو غير 100 غرام بالنسبة اللي ما يبغيش، نديرو غير 100 غرام يا 150 غرام اللي يبغي الحلاوة، اللي يبغيها normal يدير 100 غرام. دابا غادي نديرو 30 ثانية vitesse 10، vitesse 10 ونطحنوه. هو طحن لينا كلشي. دابا غادي نديرو الميزان، نديرو 200 غرام ديال الجلجلان، ما نديروش كاع 200 غرام، نخليو شوية باش نزيدوه في التالي comme croquant. نخليو واحد 50 واحد، المهم على حسابكم. نديرو اللوز 200 غرام حتى هو. اللوز هذا فسختو، ممكن تقليوه في الفران بلا ما تفسخوه بلا والو، به بقشورو. انا هذا لا، انا فسختو وقليتو في الفران، قليتو بالعكس في الفران. درت له معلقه ديال الزيت ولبستو داك الزيت، لبستها مزيان باللوز ودخلته للفران، بقيت كنحرك فيه حتى تحمر مزيان. ها هو. دابا غادي نطحنوا هاد اللوز وجلجلان حتى يولي لنا بحال ال praliné. غادي ندير دقيقة ونص ونحل. الا لقيت داكشي طلق اللوز ديالو، طلق الزيت ديالو جلجلان واللوز، كان بها. لقيتو عاد باقي شويه، نقدر نزيد له واحد 30 secondes. دابا غادي نديرو دقيقه، نديرو دقيقه ونشوفو. Vitesse 10. ها هو مازال خاصات واحد شويه. نزيدو له 30 ثانيه. نديرو له الجناب ديالو هكا. نديرو له vitesse 10. هنا غادي نعاونو ب la spatule. اللي ما بغاش يزيد هذا السكر يدير العسل. ها هو طالق الزيت ديالو مزيان. هذاك الزرع ديالنا طحناه بطبيعه الحال، ها هو الدقيق ديالو غنوريه لكم. هذا هو. دابا غادي نزيدو 200 غرام. وغادي نزيدو معلقه كبيره ديال القرفه حتى هي اللي نكونوا طحناها من قبل في Thermomix. القرفه كتبقى على حسب الذوق، انا كندير معلقه كبيره، نتوما ديروها على حسب شنو بغيتو، ولكن هي كتزين بزاف سلو. دابا غادي نديرو 1 minute، دقيقه دقيقه، vitesse 10. وغادي نزيدو واحد القبيصه ديال الملحه. نزيدو قبيصه ديال الملحه ونزيدوها غير من هنايا من ال curseur صافي. وغادي نعاونو ب la spatule. ها هو سلو ديالنا طالق ليدان ديالو. طالق ليدان ديالو. هنا غادي نزيدو 50 غرام ديال الجنجلان و50 غرام ديال اللوز، وغادي نديرو له 5 ديال les secondes، vitesse 5. هنا ما بغيناش نطحنو اللوز، بغيناه يبقى غير هكا شويه مهروش. 50 غرام voilà. غادي نديرو vitesse 5، 5 secondes، vitesse 5. ها هو سلو ديالنا رائع، يدامو منو فيه. ندريسي سلو وانا معكم.